ضرب فيها البرق. هذا البرق ضرب في النخله ولعها. شوفوا يا ناس، هذا البرق اليوم الساعه 6:30. شوفوا يا معلم ولعت كيف ضرب فيها البرق في طريق سلطانه جنب منطقه مش عابد. شوفوا كيف البرق حرق النخله، ضربت البرق في النخله قدامنا وولعها. يا ربي قدرتك على كل شيء. شوفوا الدفاع المدني ده، الدفاع المدني شرد بعيد منه اللي بالطاير. شوفوا الشرار كيف، شوفوا الناس. يا ربي لطفك بجاهك يا رب. شوف كيف قدامنا البرق ضرب فيها والله العظيم يا اخوان. يا ربي لطفك. شوفوا النخله كيف تنحرق. يا لطيف وقف السيارات يا اخوان. الله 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 الله. شوفوا كيف يا اخوان.